اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في مقطع آخر من سلسلة فروض مادة علوم الحياة والأرض لمستوى أولى بكالوريا علوم جريبية أو أولى بكالوريا علوم رياضية خيار فرنسية أو مسلك دولي. وديما احنا في الفرض الثاني اللي كيهم الدرس الثاني واللي هما les principes stratigraphiques ou la stratigraphie et les subdivisions du temps géologique، يعني علم الطبقات وتقسيمات الزمن الجيولوجي. ونبداو على بركة الله. الوغ كنا ديجا خدمنا هاد السؤال، هاد الفرض هذا خدمنا فيه هاد الأسئلة الأولانيين ديال الجزء الأول اللي عليهم 7 النقاط. خدمنا كذلك هذا، وخدمنا هاد التمرين الأول اللي كاين في الجزء الثاني. خدمنا هاد التمرين الأول اللي عليه 5 النقاط، هذا خدمناه. واليوم إن شاء الله نخدمو التمرين الثاني واللي هو آخر تمرين في هذا الفرض هذا اللي عليه 8 ديال النقاط. نبداو نبداو نخدمو اليوم إن شاء الله هذا التمرين الثاني ونبداو على بركة الله. بسم الله. Pour déterminer l'importance des fossiles qui restent emprisonnés dans les couches sédimentaires depuis l'époque de leur formation, on propose les données suivantes. باش نحددوا الأهمية ديال les fossiles هما المستحاثات qui restent emprisonnés dans les couches sédimentaires اللي كيبقاو حاصلين محبوسين في الطبقات الرسوبية من نهار ولا من الحقبة الزمنية اللي تشكلوا فيها. on propose les données suivantes. كنقترحوا هاد المعطيات التالية. La figure ci-contre représente 2 colonnes stratigraphiques réalisées sur 2 sites géologiques de même région. Alors هاد الصورة هادي اللي عندنا هنا كتبين لنا جوج ديال الأعمدة، العمود الأول وهاد العمود الثاني في جوج ديال المناطق اللي كينتميو ليا لنفس جوج ديال المواقع الجيولوجية اللي كاينين ليا في نفس المنطقة. عفوا. السؤال الأول: déterminer l'âge relatif de la couche B et le principe utilisé. حدد لنا العمر النسبي ديال الطبقة B وقول لنا شنو هو المبدأ اللي استعملتيه. الوغ هنا أولا عندنا الطبقات A B C وعندنا الطبقات D E F. C و F فيهم الكالكار، عندنا هذه فيها لو كالكار سيليسeux qui contient les fossiles F1 et F2. وعندنا الطبقة E فيها لو غري غروسيير اللي فيه F3 و F4 في المستحاثات F3 و F4، بينما الطبقة B فيها المستحاثات F1 و F2. وعندنا الطبقة A اللي هي سيليكس. فهم كون نحددوا لنا العمر النسبي. الوغ هنا فاش كنقول لاج غولاتيف يعني غادي نقارن، غندير اون سامبل كومباريزون. فاش كنقول اون سامبل كومباريزون يعني غادي نحاول نشوف شنو العمر النسبي ديال هاد الطبقة هادي. الوغ هنا عندي لا كوش بي مالها il est limité au toit par la couche C ou à la base par la couche A. Donc selon le principe de superposition, la couche B est plus récente par rapport à la couche A, mais est plus ancienne que la couche C. لكنها أقدم من الطبقة C. donc الطبقة B أحدث من الطبقة A و B أقدم من الطبقة C. هذا فيما يخص السؤال الأول. وقلناش من مبدأ حسب مبدأ التراكب اللي هو le principe de superposition. السؤال الثاني: montrer que les couches B et E ont le même âge et déterminer le principe utilisé. بين أنه الطبقات B والطبقة E عندهم نفس العمر le même âge et déterminer le principe utilisé. وقول لنا شنو هو المبدأ اللي استعملتيه. Alors أول حاجة عندي الطبقة B والطبقة E. الطبقة B هي le calcaire siliceux qui contient les fossiles F1 و F2. يعني الطبقة B لقيت فيها هاد المستحاثات 1 و 2، واحد اللي هما لي زويتر يعني داك البحار و لو كوراي اللي هما لي ريسيف كوراليان اللي هما دوك الشعاب المرجانية. وعندنا الطبقة E
اللي فيها المستحاثات سي دان غري غروسيير كونتنون لي فوسيل F3 و F4. اذا هنا الا جيت بغيت نطبق هذاك المبدا ديال التماثل المحتوى الاستحاثي واللي هو بما انهم بجوج عندهم نفس المستحاثات اذا راه عندهم نفس العمر، ولكن هنا ما عندهمش نفس المستحاثات. هاد الطبقه بي لقيت فيها فوسيل F1 و F2 بينما الطبقه او لقيت فيها فوسيل F3 و F4. اذا هذاك المبدا ما خدامش لي هنا. لو برينسيپ ديدونتيتي باléontologique ني با تابليكابل دون سو كالا، ما نقدرش نطبقوه هنايا في هاد الحاله هذه اللي عندي هنا. الوغ شنو نقدر نطبق؟ نقدر ببساطه نطبق لو برينسيپ دو كونتينيتي واللي هو مبدا الاستمراريه. وشنو غنقول لا كوش بي est limitée au toit par la couche C اللي هي le calcaire و illimité au mur ولا au lit par la couche A اللي هي le silex. دونك او نفس الشيء محصوره من التحت بلو سيليكس ومن الفوق بلو كالكير. اذا selon le principe de continuité la couche B et la couche E ont le même âge. علاش؟ car ils sont limités au toit et au mur par les mêmes couches. le toit اللي محصورين به هو le calcaire و le lit اللي محصورين به ولا le mur اللي هو le silex. وهكا غنكونوا جاوبنا على السؤال الثاني. من بعد عندنا le tableau ci-dessous représente quelques caractéristiques des fossiles trouvés dans les deux colonnes du document précédent. هذا الجدول هذا كيمثل لنا بعض الخصائص ديال المستحاثات اللي لقينا في هاد جوج ديال الأعمدة الطبقاتية. إذا عندنا هنا لي فوسيل F1 و F2 و F3 و F4. فوسيل 1 و 2 و 3 و 4. F1 هما لي زويتر المحار. F2 هو الكوراي يعني لي ريسيف كوراليان دوك الشعب المرجانية. و F3 لي دون دو روكان أسنان القرش. وعندنا F4 اللي هما لي زامونيت. وعندنا لا ريبارتيسيون تومبورال يعني التوزيع الزمني ديال هاد الطبقات هادو. F1 كنلقاها فلاغ بريمير و سكوندير و تيرسيير و كواترنير يعني الحقبة الأولى والثانية والثالثة والرابعة. و الكوراي كنلقاها فلاغ سكوندير و تيرسيير و كواترنير. و لي دون دو روكان كنلقاهم فلاغ سكوندير تيرسيير و كواترنير. بينما لامونيت كما كنعرفوا راه كتعيش لينا غير في الحقبة الثانية. بينما لا ريبارتيسيون جيوغرافيك واللي هي التوزيع هاد المرة الجغرافي عندنا F1 عندها توزيع ليميتي محدود. F2 عندها توزيع ليميتي محدود. F3 عندها توزيع جغرافي شاسع. و F4 حتى هي عندها توزيع جغرافي شاسع. والميليو دو في هو وسط ديال العيش ديال هاد المستحاثات هادو. هادي كتعيش لينا في البلاج في الشاطئ لي زويتر المحار كنلقاوه في الشواطئ. بينما اسنان ديال القرش بين لو ريسيف كوراليان كنلقاوه في واحد الوسط اللي ماران شو اي بو بروفوند، واحد الوسط بحري اللي العمق ديالو ضعيف وكيتميز ليا بواحد المياه اللي دافئه. وعندنا لي دون دو روكان كيعيشوا ليا في واحد الوسط بحري وهادو في واحد الوسط بحري. راك سيدي السؤال قال لنا déduire à partir du tableau en justifiant votre réponse un exemple d'un bon fossile stratigraphique et un exemple d'un fossile de faciès. قالوا انطلاقا من الجدول عطيونا جوج ديال المستحاثات. مثال الاول مستحاثه طبقاتيه ولا مستحاثه ستراتيغرافيه، ومثال على مستحاثه ديال السحنه واللي هي فوسيل دو فاسيس. وعطيونا عطيونا علاش قلتي لنا بلي هذه مستحاثه ديال السحنه وهذه مستحاثه طبقاتيه. علاش؟ الوغ اول حاجه عندنا كما كنعرفوا جوج ديال لي تيب ديال لي فوسيل، جوج ديال الانواع ديال لي فوسيل ستراتيغرافيك ولي فوسيل دو فاسيس. لي فوسيل ستراتيغرافيك هما المستحاثات الاستراتيغرافيه ولا المستحاثات الطبقاتيه qui sont caractérisées par une période de vie courte، واحد المده ديال العيش ديالهم اللي قصيره، une évolution rapide dans le temps، واحد التطور سريع، وعندهم une répartition géographique qui est assez vaste، واحد التوزيع جغرافي اللي شاسع. واللي هو المثال اللي عندنا في الجدول اللي هو المستحاثة الرابعة F4 لامونيت عاشت ليا فقط حقبة وحدة، وبالتالي عندها واحد التوزيع زمني اللي ضيق، يعني عاشت ليا مدة حقبة وحدة غير سكوندير، وعندها واحد التوزيع جغرافي اللي شاسع فاست يعني شاسع. إذن F4 لامونيت نقدروا نعتبروه كمستحاثة طبقاتية. دونك غنديرو ليكزامبل الأول exemple d'un bon fossile stratigraphique وغنكتبو 2 points. L'ammonite
علاش قالوا لنا justifiez votre réponse علاش puisqu'ils sont caractérisés par une répartition temporelle courte واحد التوزيع زمني ضيق اللي غندير بين قوسين عاشت ليا غير فلاغ سكوندير في الحقبة الثانية وغندير بلي عندهم واحد اون ريبارتيسيون جيوغرافيك فاست ولا غروند مفهوم. بينما المثال الثاني واللي هما لي فوسيل دو فاسيس يعني مستحاثات السحنة. مستحاثات السحنة قلنا العكس ديال لي فوسيل ستراتيغرافيك واللي عندهم هاد المرة دي كاركتيرستيك ديفيرون عندهم اون ريبارتيسيون تومبوريل غراند وعندهم اون ريبارتيسيون جيوغرافيك ليميتي يعني العكس عندهم هاد المرة واحد التوزيع زمني هما كبير عاشوا ليا في حقب كثيرة ولكن عندهم واحد التوزيع جغرافي اللي ضيق كيعيشوا ليا غير في واحد البلاصة محددة مفهوم. واللي هو المثال نقدروا ناخذوا ديال المثال الاول واللي هما لي زويتر عاشوا ليا في لاغ بريمير سكوندير وتيرسيير وكواترنير عاشوا ليا في الحقبة الأولى والثانية والثالثة والرابعة وعندهم واحد التوزيع جغرافي اللي ضيق كيعيشوا ليا غير في واحد التوزيع جغرافي واحد الظروف محددة مفهوم. والسؤال الأخر à partir des données précédentes déterminer la période de la formation des deux couches E et B et le milieu de sédimentation de ces couches. انطلاقا من هذه المعطيات السابقة حدد الفترة ديال التشكل ديال الطبقة E والطبقة الطبقة B والطبقة E et le milieu de sédimentation de ces couches ووسط الترسب ديال هاد الطبقات هادو. الوغ هنا عندنا الطبقة B قلنا عندها نفس العمر مع الطبقة E وعندنا الطبقة B فيها واحد المستحاثات اللي هما F1 و F2 مستحاثات F1 و F2 هادشي عندنا في المعطيات ولكن هاد المستحاثات F1 و F2 هما مستحاثات اللي مالهم هما مستحاثات اللي ديال السحنة سون دي فوسيل فاسيس ولي فوسيل فاسيس ما كيمكنونيش من انني نحدد العمر النسبي ولا العمر ديال واحد الطبقة ما كيمكنونيش انني نحدد العمر ديال واحد الطبقة ولكن بما انه حنا قلنا بي و او عندهم نفس العمر طبقة لقينا فيها واحد المستحاثة اللي هي فوسيل ستراتيغرافيك F4 اللي هي لامونيت ولامونيت تشكلت ليا غير فلاغ سكوندير واللي هي الحقبة الثانية. اذا من هنا نستنتج بلي الطبقة لا بيريود فورماسيون ديالها بيريود فورماسيون ديال لا كوش هو لاغ سكوندير هي الحقبة الثانية. وكذلك بما ان قلنا في السؤال الثاني بي و او عندهم نفس العمر اذا راه حتى بيتا هي تشكلت ليا في الحقبة الثانية مفهوم. بطبيعة الحال علاش لانه عندها فيها الفوسيل ستراتيغرافيك اللي هي لامونيت اللي عندها العمر ديالها هو لاغ سكوندير بينما الوسط الترسب لو ميليو دو سيديمونطاسيون دو سي كوش غنقولو سي ان ميليو كي داير بي لقينا فيها مستحاثات اللي بحرية F1 و 2 و او لقينا فيها مستحاثات حتى هي اللي بحريه F3 و F4. اذا هاد الوسط كامل مالو غنقولوا سي ان ميليو كي داير سي ان ميليو ماران تشكلوا ليا في ان ميليو ماران وغنقدروا نقولوا كذلك تا ليتورال وسط ساحلي ان ميليو ماران ولا ان ميليو ليتورال وسط ساحلي. وهكا غنكونوا جاوبنا على هاد التمرين هذا وغنكونوا سالينا هاد الفرض هذا نكونوا كملناه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.